السلام عليكم. أهلا بيكم. لو أول مرة تشوفوني، أنا سارة ودي قناة وصفاتي. والنهاردة هنعمل مع بعض البيتزا بأسهل طريقة وبعجينة هشة جدا وقطنية، وكمان هنعرف ازاي البيتزا تطلع معانا أحلى من المطاعم والجبنة بتاعتها تكون بتمط، وكمان هنعرف التسوية الصحيحة للبيتزا. أنا واثقة إن بعد الفيديو ده مش هنشتري بيتزا من بره تاني. يلا بينا نبدأ ونشوف حضرناها ازاي. أول حاجة هنبدأ بالعجينة. هنحتاج 3 كوبايات من الدقيق متعدد الاستخدامات، ونص كوباية من اللبن الرايب وده ممكن نستبدله بحليب عادي جدا، وعلبة صغيرة من الزبادي، 3 معالق كبار من السكر، ومعلقة كبيرة من الخميرة، ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر، وربع كوباية من الزيت، ورشة من الملح. في بولة هنبدأ نضيف اللبن الرايب والزبادي والزيت ومعاهم السكر والخميرة، وهنقلبهم مع بعض كويس قوي. وهضيف على الدقيق الملح والبيكنج باودر، وبرضه هقلبهم مع بعض بالشكل ده. وبعد كده هنضيف الدقيق على خليط اللبن الرايب والزبادي والزيت والسكر والخميرة، وهنمزجهم مع بعض كويس. بعد كده هنرش رشة من الدقيق ونبدأ نعجن العجينة كويس جدا. هنعجن العجينة مدة ما تقلش عن 7 دقايق، وده عشان البيتزا تطلع معانا هشة وطرية جدا. هنستمر في العجن لحد ما العجينة تبقى معايا طرية جدا وما بتلزقش وملساء بالشكل اللي هنشوفه دلوقتي. بعد كده هنحطها في بولة مدهونة بالزيت، وهندهنها بزيت بسيط بالشكل ده، وهنغطيها ونسيبها تخمر لمدة ساعة في مكان دافي. هنبدأ نجهز صوص البيتزا. في طاسة على النار هضيف 3 معالق كبار من الزيت، وهنزل عليهم ب5 فصوص من الثوم المفروم بالشكل ده، وهضيف عليهم 3 معالق كبار من صلصة الطماطم، و3 معالق كبار من الكاتشب، ومعلقة صغيرة من الخل، وهضيف عليهم بهارات عبارة عن معلقة صغيرة من الملح، نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، معلقة صغيرة من الثوم البودر، معلقة صغيرة من البصل البودر، معلقة صغيرة من الزعتر، وكمان هضيف عليهم نص كوباية من المية. وبمجرد ما تغلي معايا هبدأ أطفي عليها على طول، وبكده صوص البيتزا بقى جاهز معايا. ودلوقتي هبدأ أجهز الحشوة. تقدروا تستخدموا أي حشوة انتوا تفضلوها، أنا هنا هستخدم الدجاج. فنزلت ب3 معالق كبار من الزيت، وهسيبهم يسخنوا كويس جدا، وبعد كده نزلت عليهم بصدور فراخ متقطعة بالشكل ده. بعد كده هضيف عليها بهارات عبارة عن معلقة صغيرة من الملح، ومعلقة صغيرة من الثوم البودر، معلقة صغيرة من البصل البودر، معلقة صغيرة من البابريكا، ومعلقة صغيرة من الزنجبيل البودر،
ومعلقة صغيرة من بهارات الفراخ. طبعا زي ما قلتلكوا تقدروا تستخدموا اي حشوة انتوا تفضلوها، ممكن تستخدموا لحمة مفرومة، ممكن تستخدموا كمان سوسيس، اي نوع تفضلوه. تقدروا كمان قبل ما تضيفوا الفراخ تضيفوا فصوص من الثوم المفروم لو حابين، لكن انا بحب الحشوة بالطريقة دي اكتر. هقلب الفراخ مع البهارات بالشكل ده، وبكده الحشوة بقت جاهزة معايا. وهنا العجينة اختمرت معانا، هنبدأ نقسمها لقسمين. المقدار اللي احنا استخدمناه هيعمل لنا قطعتين من البيتزا حجم كبير. هنبدأ نجيب صينية ندهنها بدهنة خفيفة جدا من الزيت، وكمان هضيف رشة بسيطة جدا من السميد اللي هو دقيق البسبوسة او دقيق السمولينا، ده بيدي لون حلو جدا جدا لعجينة البيتزا. بعد كده هبدأ افرد العجين بالشكل ده، هنفرد من جوه لبره. لو حسينا ان العجينة ما بتتفردش معانا بسهولة، ممكن نسيبها ترتاح شوية وبعد كده نرجع نكمل فرد. جدا ان انا انوه في المرحلة دي ان احنا بنكون مشغلين الفرن على اعلى درجة حرارة. البيتزا لازم تدخل على فرن مسخن مسبقا، ما ينفعش ندخلها على فرن بارد. بعد ما فردنا العجينة كويس بالشكل ده، هنبدأ نعمل لها حواف كده زي ما انتوا شايفين. بعد كده بشوكة هنبدأ نعمل ثقوب في العجينة بالشكل ده، وهنبدأ نضيف على طول صوص البيتزا، ونضيف التوبينج اللي احنا حضرناه. نضيف الفراخ بالشكل ده ونوزعها كويس على العجينة.
وهنا انا ضفت كمان فلفل الوان. ممكن كمان تستخدموا اي نوع من الحشوات اللي انتوا تفضلوه. ممكن تستخدموا ميكس جبن بس من غير اي انواع من انواع الفراخ او اللحوم. وبعد كده ضفت كمان زيتون اسود. واخر حاجة خالص ضفت الجبنة الموتزاريلا. بعد ما نخلص التوبنج بتاعنا هندخلها الفرن اللي احنا سخناه كويس جدا، وهنسيبها في الفرن على درجة حرارة 200 لمدة تقريبا ربع ساعة. ياريت ما نحاولش نطول في مرحلة السوا بتاعة البيتزا عشان ما تنشفش معانا والجبنة كمان تنشف مننا. ده شكلها بعد ما خرجت من الفرن، بجد تحفة. العجينة بجد هشة جدا جدا جدا، واحلى بكتير من اللي بنشتريها من بره. جربوها وانا واثقة ان شاء الله مش هتندموا. زي ما انتوا شايفين كده الجبنة سايحة واخدة لون حلو جدا، وكمان هنشوف درجة تسوية العجينة عاملة ازاي معانا. انا سويتها لحد ما خدت لون ذهبي حلو جدا من تحت، وبعد كده شغلت عليها الشواية لمدة 3 دقايق مش اكتر من كده، مجرد بس الجبنة تاخد لون خفيف معانا. زي ما انتم شايفين العجينة هشة جدا، وكمان شايفين درجة التسوية عاملة ازاي، والجبنة بتمط جدا معانا. بجد حلوة جدا، لازم تجربوها. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك سبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم إشعار بوصفاتي الجديدة.